لكن احنا شكون احنا في بارتي تاع لوتيكا. وين لوتيكا في الحكايه هذه؟ وين مشاركتنا؟ هي نسألك وينكم انتم؟ وين؟ ما شاركوناش، الوزاره ما شاركتناش. احنا تحبونا بارتنير شريك معاكم يا وزاره، ولا تحبونا نقدوا التلاميذ اللي تخرج من المدارس العموميه وتنقطع على الدراسه وتخرج ناخذوهم احنا. فما نوعين، اما بارتنير شريك معاك تستشيرني، لا استشارونا في الاستشاره في العوده المدرسيه ونبقى في لا ما جيناش في المنظور الاصلاح التربوي ما ثماش مشاركه. احنا كاوتيكا ما اتصلتوش بالوزير؟ شنو قالت لكم الوزاره؟ ياسر، حتى مدام وداد بشماوي قالت له واش بيك ما شاركتناش احنا كقطاع تعليم. شنو جواب؟ جواب قال عيط لنا وعيط. بون احنا ما شاركناش الحقيقه. ما شكون عيط لكم؟ ما قالش، ما جاوبناش السيد الوزير. ما قالش. احنا الوزير الحقيقه نقولوا الحقيقه، السيد الوزير قبلنا صافي قبل هالاصلاح الاول ما تجاه قبل النقابه تاع التعليم الخاص وحكينا مع بعضنا كيوتيكا وكان متفاهم ومشى معانا وقال لنا اي جو سوي داكور ونلقاو حلول وانتم عاونونا. ولكن بعد تفاجئنا لا مشاركه ولا معناها الاتحاد الشغل شارك، المنظمه العربيه شاركت، واحنا الحوار اللي في الحوار تعمل ما بتكون واحنا اللي معاهم ولا لا.